السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب في احسن صحة واحسن حال وراحة بال، اللهم امين يا رب العالمين. يا رب يديم علينا نعمتي الصحة والستر يا رب، ويوفقنا في حياتنا جميعا. عايزة اقول لكم بقى النهاردة الروتين بتاعنا خفيف كده، مش زي كل مرة. يعني شوية مواعين كده، بصوا من بتاعة الفطار على حاجات كده ايه، وانا بروق في المطبخ كده ايه، لميت شوية حاجات. وهنا بقى انا كنت خلاص اصلا بجهز في الغدا برضو جنب مني، فقلت اجهز يعني وانا بجهز في الغدا اخلص شوية المواعين اللي موجودة معايا، بحيث ان احنا بعد الغدا ما يبقاش فيه غير ايه، يعني كام طبق صينية بتاع كده، حاجات خفيفة من الغدا. بص بقى انا هنا كنت ايه، يعني خلاص تبلت الفراخ بس لسه ما حطيتهاش بقى، هحطها في اللي هي الطاجن البايركس اللي انا هصبنه دلوقتي. بس تبلتها وجهزتها كده في طبق معايا، وقلت هعمل جنب منها رز بسمتي وسلطة. يعني الجو الحر مش محتاج، هو اصلا مش عايز طبيخ، بس بصراحة يعني مش عايز اكل. بس قلت ايه، اعمل كده حاجات خفيفة. فهنا بقى كنت خلاص، بص بصبن بقى الاطباق والحاجات اللي هي موجودة معانا. وعايزه اقول لكم بقى ما تنسوش الاشتراك في القناه واللايك، يا رب يا رب القناه ان شاء الله يعني تبدا تتشاف. انا مش هقول ان هي تكبر، هي لسه اصلا ما صغرتش عشان تكبر، بس عشمي في ربنا كبير، وبدعي ربنا وبسعى، والكل مجتهد النصيب ان شاء الله. بص بقى ادي الطاجن البايركس هنا اللي انا هبدا اعمل فيه الفراخ. هبدا بقى كده دلوقتي، هشرب بقى المواعين دي كلها، ما عنديش غير هي حله بس، يعني حاجات خفيفة كده، مش كتير، المواعين قليلة جدا. فالحمد لله والله، حتى لو كتيرة قليلة الواحد بيقول الحمد لله الحمد لله. طول ما في مواعين، في الحمد لله يبقى في رزق وفي أكل وشرب، الحمد لله. يعني هتلاقي برضو ايه، طول ما في مثلا هتقولي مثلا كركبة في الشقة او كده من الأولاد، هنقول الحمد لله يبقى في صحة. فتعودي ان انت تحمدي ربنا دايما. وهنا بقى انا بص خلاص كنت خلصت كده. انا عارفه ان بصراحه التعب والمجهود، ان احنا مثلا ايه، الجو حر نقف نصبن ونقف نروق والحاجات دي كلها، ونخرج الشقه نلاقيها كركبه وترويق وكده، الموضوع صعب، انا معاكم. بس الواحد بيقول الحمد لله، احسن من غيرنا كتير جدا، في رزق وفي خير، الحمد لله، ربنا يديمها علينا يا رب نعمه ويحفظها من الزوال. وعايزه اقول لكم الكوبايه والكنكه اللي من ورا دول كان مكان قهوه، شربت بصراحه فنجان قهوه عشان افوق، عشان اقدر اخش المطبخ. يعني انا عايزه اقول لكم ان انا ساعات بحس ان انا يعني اخش المطبخ عايزه حاجه تفوقني. سواء بقى ممكن عصير بتلج، ميه ساقعه بتلج، كوبايه قهوه لو حاسه ان انا الضغط عندي مش مظبوط او مش فايقه وعايزه ابدا افوق، فبعمل كده. وساعات والله اخش اجي اعمل القهوه، الاقي المطبخ على بعضه، الاقي نفسي بعمل المطبخ الاول عشان اكافئ نفسي بفنجان القهوه او ايا كان بقى، سي مثلا كوبايه عصير، ايا كان، حاجه ساقعه كده. وربنا يديمها نعمه يا رب ويحفظها من الزوال ان شاء الله. عايزه بقى اقول لكم، بص انا هنا برضو خلاص دي كده بقى كانت اخر حله. بص والله المعينه لما تبقى خفيف خفيف كده تبقى حلوه قوي. بس المشكله بقى في انك ايه، ادعك بقى، ادعك على طول بقى، اللي هو عارفه لو مش عايزه حاجه في الحوض كل شويه تلاقي نفسك عايزه تقعدي تدعكي كده مواعين. بس الرجاوي دي بقى عايزه اقول لكم حاجه تانية، يعني هي حلوه قوي، وكل ما تلاقي الصابون معاكي بيرغي كل ما هتنبسطي اكتر. بس الحر هو احنا غصب عننا، ولو هتقولي هتجيبي مروحه معاكي يبقى مش هتشغلي البوتاجاز، لان الاكل تقريبا مش هيخلص، فهتفضلي وقت اطول في المطبخ. فالحمد لله ربنا يديمها علينا نعمة يا رب. ونقول برضو الحمد لله في الحر ده، نحتسب برضو الأجر والثواب عند ربنا إن شاء الله يا رب، ويعتقنا جميعا يا رب من نار جهنم. بص بقى أنا هنا خلاص خلصت، قلت برضو هدعك بقى معايا الحنفيات بتاعت الفلتر، الحنفية التانية، بحيث ان ايه، والحوض، يعني بحيث ان انا خلاص اخلص الغدا، اصبن اللي هو الاطباق بتاعه الغدا او مثلا الصينيه، الحاجات دي، ويبقى الدنيا معايا نظيفه ورايقه، مش هقف كتير. وهنا بقى بص انا بدعك، متعوده ان انا ادعك دايما حته المطبخ اول باول عشان تفضل نظيفه زي ما انتوا شايفينها كده. بص على ايدي، مش لازم بقى في غساله ولا كده.
وعايزه بس ان شاء الله يا رب، بحلم ان القناه تكبر والله. كل شويه اقول لكم عليها، بس بجد انا نفسي بجد القناه يعني مش تكبر، اللي هي يبدا تتشاهد او تتشاف، وان شاء الله خير. بص بقى الروقان يعني، لا والله حتى المواعين لو مش كتيره برضو الحوض وهو فاضي احلى بكتير بامانه يعني. بص الروقان كده، بتحسي في روقان، في راحه بال. هتقفي تعملي الاكل بنفسك، حتى لو هتغرفي الاكل هتغرفيه بنفس. فالحمد لله يا رب، ربنا يديمها نعمه يا رب علينا جميعا. اهو بص بقى اللمعان والنظافه حاجه حلوه، راحه نفسيه برضو، ما مش هنكدب على بعض. الحمد لله. بص بقى هنا كان رز بسمتي والسلطه، وادي الفراخ كانت استوت معايا. بصوا الجمال يعني، دي كده بصوا كان مشويها في الفرن، وتحت منها مفيش يعني بطاطسيتين صغيرين مش باينين اصلا، ليه مش عايزين خضار كتير. ما فيش اصلا نفس انك في الحر دون تاكلي خضار ورز وكده، فقلت حاجة خفيفة. بتمنى ان الفيديو يعجبكم، وان شاء الله تشجعوني، وما تنسوش بقى اللايك والاشتراك، واشوفكم في فيديو جديد.